طب شو بتفرق معكم إذا مسيحية أو مسلمة مثلا؟ ما قلت لكم كلنا دين واحد. 100%. ليك شو حكى؟ كلمة حلوة. كل مين على دينه الله يعينه. سؤال عن جد بتفهم انت؟ ما تقفليش ال live. شباحو شو لقطوها هي مبين. تعالي مصر عندنا. ايه ان شاء الله، ان شاء الله بجي عند الكل، بزوركم بيت بيت. بس شو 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 بدكم تطبخوا لنا؟ عم بمزح، انا ماني صاحبة مع الاكل ابدا. لا لا لا، ماني لبنانية. كبسة، اوه كتير بحبها. انت منك منزل لامك مثلا؟ شو رأيك؟ خليني محترمة معكم، ما حدا يغلط. وحياة الله لا، كتير كتير يعني مش مزبوطين، ما بعرف شو بحسوا بس يحكوا هيك. تتجوزيني؟ ما بتجوز حدا، اتركوني بحالي، بضل عن بيت أهلي. ايه هو هيك، ما يعني انا ما عمري الي وقت هيك، بس هلا رديت عليه لهيدا. اذا بتعطيني، خليني سكتة احسن. انتو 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 اللي بتجننوا مش انا. ايش نعطيك لك هيدا؟ عن جد ايه يا جماعة، انتو ما انتو عالم وناس، منكن عالم مريضة. ما بعرف إذا أنا هيك بحس، تصدقوا إذا بقلكن يمكن تضحكوا، إنه أنا بحس ما في حدا طبيعي على الأرض. أبدا أبدا أبدا. والله يعني في عالم ما بعرف شو بتحس، بس إنه تحكي بقلة أدب وأخبار، إنه طب شو حسيت، شو صار، شو استفدت؟ انتي مو طبيعية. ايه من بعدك يا عمري. أنا خايفة من الله، ما تعتلوا هم. جهنم، ايه جهنم حيشيل الكل إن شاء الله. لا إله إلا الله. ايه.